ولكن هذه في الاوراق. رسميا يا تمام يا تمام، في رسميا شي كنشرحوا الناس. انا علاش كنسمعهم الفيديوهات ديال ذاك الوليد، كنعاود نجدد لهم الذاكره. علاش؟ خصك تعرف انت راه السيد العارف الى دابا تكلمات هادو قويين في البروباغندا. حنا باش نتحدثوا انا وتامر ليلى كنتحدثوا على الناس اللي معنا في التيك توك، هادو صحاب الدسائس. حنا ما عمرنا، حنا القضاء تيبني الراي ديالو على معطيات. حنا فهمتي؟ برافو حاتم. حنا ديما خصنا، شوف تامر، خصنا ديما عافاك بقاو ديما نجددوا هذا الكلام باش ما يبقاش طيح حنا ولاد حرب ذاك ال piège. حنا تنقولوا القاضي وسميتو تيكونوا الراي ديالهم او الفكرة ديالهم على المعطيات اللي عندهم، على الشهادة وعلى ذاك جاني ال signal عفاكم، اسمح لي يا حاتم. جاني ال signal عفاكم، تكبيس please. فهمتوا يا خوتي؟ وحتى الحكم، هذا الحكم اللي كيروجوا، حقاش نقول لك بروباغندا، جوج بروباغندات دابا كيتروجوا لهم. عاد نرجع لهاد المسائل، جوج بروباغندات كيتروجوا لهم دابا. شنو هما؟ بروباغندا انك انت والهام هما سبابو، كانكم انتم اللي صيفطوه غرقتوه، انتم هما سبابو. هذوما ما كيروجوا، فهمتيني؟ نهار الحكم راك سالهم قلت لهم ها شنو دابا فين غيركزوا على الهام وتابع. هذه البروباغندا رقم واحد بحال السكريبت. عرفتي ذاك الاعلام المصري، الاعلام احمد موسى. شوف الاخوان عندكم عقل، هذاك احمد موسى، عمر اديب كذا، كيبقى تتفرج لهم هذاك ال message، كيبقى يعاودوا نفس الحاجه، فهمتيني؟ الهام تغرقونا بالشكايات، تغرقونا بالشكايات. هادشي شفت عليك قبيلة. علاش نعاود انا شنو كنت نقول لهم؟ خصكم تعرفوا التضحية ديال الناس. واحد اخر يدير انا اش دخلني. هذه رقم واحد. رقم جوج، الدعاية التاريخيه. اسمعني، انا معاك، انا نسمعك حتى بغيت نجيب مصادر حيت ضروري. لا لا لا، انا نجيب وحده. الدعاية البروباغندا رقم جوج شنو هي؟ البروباغندا رقم جوج ولا كيقول لك واو ما هو دا الكفر، هو كان كيدير ولاد الخارجيين. شوف ولاد الحرام، شوف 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 شوف، هادو اصحاب التيك توك، هادو العصابة اللي في التيك توك واللي في les réseaux sociaux واللي في تركيا. حنا لا الهام، لا اي انسان كان كيتحدث. حنا ما عمرنا كنا كنهضروا لا القضاء لا السادة المحامون لا اي حاجه. كاين ولا الثمن؟ حنا كنقول لك البروباغندا الهام متامر انهم هما سبابه وجابوا تحفة 140 والدعايات والكذب باش تركزوا انتم تضربوا في هادو تصدموا هما الاشرار. alors السيدة لوحت راسها في العافيه، راسنا عاود هضره عاودتها. وكاين عاوتاني، اسمعني، نرجعوا علاش كنعاود لهم بزاف بالعاني داك الفيديو ديال داك البراوش، الفيديو ديال البراوش. دابا هاد الناس اللي خصهم يعرفوها تامر واي انسان كيسمعني دابا، الاخوان، راه حنا اللي شوف اللي طلعوا تشوف يونس اللي كانوا كيذبحوا وكذا، شوف ربي غاي، شوف ربي كبير كتشفى اي انسان. شوف رغم الظالم وما تشفاش، شي الظالم تيقول لك شي تشفى premièrement و deuxièmement. وهذوك اللي كيروجوا القضية ديال ها هو يحكموا عليه، ها هو راه قضية ديال الخليجيين، هذا كذا دار الكفر. نتحداكم كلكم اللي كتهضروا، هذوك المنظرين اللي كيديروا ولا كلشي تبارك الله spécialiste، ولا كلشي كيعرف في القانون وكذا. حاتم، اسمح لي نقاطع. كلمة 10 ثواني، 10 ثواني. لا، انا ما اعتبر، ما عرفتش انت واش المحامي عطاكم نسخه من الحكم. مخير في السوشيال ميديا ما عندوش نسخه من الحكم. هذا الحكم خصكم تعرفوا باش نعرفوا باش تحكم يونس، واش باخلال الحياء العام، واش الاخلال العلني بالحياء العام، واش بالشذوذ الجنسي، واش بتغرير القاصر، واش بالقدوه السيئه. هذاك السنين، فهمتيني؟ خصنا نشوفوا نسخه من الحكم. انا راه الحكم اللي قلت لهم البارح وانا معصب، والحكم ديال الطلاق ديالي الهام، شي طلاق ديالي مع القوري هذه شي 10 سنين وفي 10 الصفحات، حتى نجيب هكذا 10 صفحات، وكنا كنبغيو بعد كنا اتفاقي. هادشي خصنا نركزوا عليه. ما فهمتش، ما عرفتش انا واش المحامي عطاك نسخه. ما عنديش معطيات، ما هضرتش معاك في الواتساب. عطاك نسخه ديال الحكم ما عندك؟ لا. المهم من بعد اشرح لي. انا كنظن بان بزاف ديال التهم هذاك كاين شي بعض، ما كنظنش اتصال بسيط. تفضل. OK حاتم، شوف ذاك البرهوش كما قلت لك، الجلسة الاولى هو امه، الثانيه، الثالثه، وانا انصدمت. واسمحي لي يا اختي، غادي نقولها وما نقدرش نحبس، ما نقدرش ما نقولهاش. انا انصدمت قبل بعد الحكم ديال يونس تتجيني audio تحول لي من خالد ادم بن شقرون، تتقول هكا، تتقول للمراة هكا، تتقولها راه انا راه يونس كان وقف حدا اختي وتيقول لها ما كرهتش يعطوكي سراح مؤقت حيت عندك بنات صغار، انا ما عندي مشكل، انا غادي تبان براءتي، انا غادي تبان براءتي. مسكين juste. لوين، شوف حاتم، لوين الضمير ديالو باقي حي. عنده كبرياء، هو عنده واحد نفس القوله تامر. راه انت عارفه في الواقع وانا عارفه، الهام عارفه. هو قاصح، شي بالك قاصح، هو عنده correct، عنده كيف directeur. اسمعني، قال لها ما كرهتش يعطوكي سراح مؤقت وانا يرفضوني، الدنيا هانيه حيت براءتي غادي تبان حيت ما داير والو. OK، هذه الهدرة اللي قالتها ابتسام بن شقرون، قالتها لاختها، واختها اللي وصلتها لهذه البنت، لهذه المراة. قالت لك انا هكا، قالت ما عرفتش علاش حطوا تجارة في البشر. ويونس بعيد عن هذا الشيء، ما تيعرفوهوش. سمير، بغيت نسولك لا تعقلوا الجلسة قبل من الحكم اللي قبل من خوتي les admins، اي واحد جريو عليه اللي غيسب ويقذف، اما اللي واخا يكون ضده بالحجة حنا نجاوبوا بنادم بالحجه، ولكن اللي يسب ويتشفى بلوكيو عليه. شوف سمير، لا تعقلوا الجلسة قبل من الحكم، الهام باش طلعنا كنت تقول الهام، قلت لها تصنتي لي باش بقيت ندوز لذاك الاستاذ صوفي ولا اخر، كنت نقول لكم بان سمعت بان تنصبات المحامي ذاك الازرق. هضرت انا الهام وكنت هضرت مع كوردو، قلت لكم واش اخوتي واش تعقلوا ولا؟ قلت لكم هذاك راه غيشهد ضده. حسيت بهذاك وانا عرفت هذاك البراج غيشهد ضده. واش قلت؟ قلتها قلتها، yes. oui، قال لي بقيت انا باش القرعة الثانيه، قلت لكم لحقاش حسب الهضرة انا كنحل الهضرة ديال المحامي، انا ما كندعيش المعرفه، لحقاش كلهم كيكذبوا. كاين ولا تسامي هادو كلهم كيدعيو انهم عارفين، ما عندهمش معطيات، كلهم كيبقاو يهضروا جبنا اخبار كذا وكيتاجروا في هذاك الولد، صح ولا ماشي؟ ياك اخويا تسامي؟ كلهم هما اللي كيهضروا، هما اللي قرابين مع محامي وعائلته ما كيقولوش داك. شنو قلت لكم؟ قلت لكم حسب الهضرة اللي كيخرج بها الاستاذ صوفي، كيقول لك بان تنصبات محاميه مدام الزرق دفاعا على ضحيه ديال المولي سماها هكا. donc شنو قلت لكم تما؟ قلت لكم راه شنو ما يطبخ. انا تنسمعك، اسمح لي، كمل يا حاتم، تنسمعك. قلت لكم ها ما يطبخ، قلت لكم البروش غيقلب عليه كل شيء باش يعرفوا الناس. شكون جا ال signal، انا ولا انت؟ كيسينياو، شوف كيسينياو انت، شوف كيسينياو تامر باش تعرفوا هاد الناس. كبسوا، سيروا كبسوا مع تامر، هما سينياليو انت باش فهمتوا، باش يعرفوا هاد الناس، باش يعرفوا حنا القضاء الشامخ، القضاء المغربي الشامخ او القضاء الشريف. حنا تحت، حتى هو تامر مشى المغرب، عرف بالمغرب، كيحب المغرب، عيهم تيبغيو يدوزوا من ديك الجهة ديال خائن مخابرات. كمل تامر، هضر هضر. عرفت يقولوا يكبسوا ولا شوف شوف دابا وقت live قطع عاود طلع احسن. لا لا. بقاش كثروا عليك دابا ثاني signal، كثروا عليك عاود. عافاكم الله، يعزكم الله، يكبر بكم. احنا راه تنهدر على موضوع براءة شخص، تنقولوا مظلوم. هذاك البرهوش اللي انتم تتفكروه انه هو مسكين، هو الضحية، راه هذاك البرهوش وعباد الله، هذاك البرهوش عنده قوة داخله، عنده وحش، راه فعل وترك قبل ما يشوف يونس، قبل ما يشوف يونس. شوف باش نقول لك يا حاتم قبل ما ننسى، عفاك، باش نقول لك انه كذاب، وهذه القصة اللي الفها راه ما عندوش حتى الرقم ديال يونس. قال لك انا، قال لك هو انه انا عيط، انا متفق انا ويونس باش نلتقي بطنجه. يا خويا تامر، يا تامر، يا تامر، تامر، كيكفي انك هاد الناس باش يفهموا، يكفي كما قلت لك هذاك الفيديو ديال اليوتيوب، واحد الفيديو كيعاود على قصته مع الخليجي، مع القطري، مع اللي قال لك الواد الخليجي اللي سمير الداودي، مع احتراماتي. حنا كنا كنهضروا، شوف انكم كتقولوا بان انت قلتي لي سمعتي في المحكمه، الاخوان قلتوا لي سمعتوا في المحكمه، قلتوا بانه حتى الاستاذ صوفي قال لك بانه تاثر بيونس، تاثر. حنا مع احتراماتنا ربما انت الاخ الاستاذ صوفي والاخوان وصلكم واحد المعطيات. حنا راه باش تشوف الا تامر باش ندافع عليهم ولا الهام، خصكم تفهموا هادو ماشي اعداءكم باش تقولوا آلة تشهير. هادو مجرد آلة تشهير، هادو ما عمرهم هزوا الاولاد، ما عمرهم علقوا الامهات. الهام spontanée. والاستاذ لا، من فضلك، لا يرحم والدينا، كيوصل لك هذا ال message. شوف انا ماشي من لحظة من موقف ضعف، non. حنا شوف انت الدور ديالك كمحامي هو انك تعني العداله، تاخذ المجرى ديالها. حنا هاد الناس، وانا وهاد الناس كلهم كيتفرجوا، حنا ماشي كنشجعوا لا الجريمة ولا non، بالعكس، اي ظالم، اي مجرم ياخذ الجزاء ديالو. ياخذ الجزاء ديالو. حنا فقط شنو كنقول لكم؟ الا كتهضر spontanée وكتغوت وكذا راه ماشي. شوف قلتي عليها في واحد التقرير، في واحد التصريح انا التشهير، هذاك الشيء وصلوك بعض هذوك اللي معنا في تيك توك، هما ديما كنقصدوا مع التيك توك. واحد في ايطاليا، راه خصك تعرف راه التشهير هو اللي تعرضت ولاد السيدة بنتها handicapée ما رحموهاش، زوجها كذا. نتحداك واحد فينا حنا عمرك لقيتينا معلقين تصاور الامهات ولا اطفال، لا انت لا هذا لا انا لا اي حد، كاين ولا لا؟ الامهات لا والو. شوف ربما الا كتهضر spontanée، c'est sa façon، elle est vulgaire un peu، ça c'est vrai، ولكن راه من اطيب الخلق. ربما انت ما تقبلتيش هذاك الشيء استاذ صوفي، ولكن راه ما عمر نشهروا، ماشي مترابينا نشهروا، راه ماشي مترابينا. حنا كنامنوا هاد الناس، شوف حسبهم كعائله ديال ذاك الوليد في واحد اللحظة émotive، émotionnelle، ils sont émotifs، ولكن حنا باش كنتحدثوا كنقولوا لك حنا شوف ديما كيركزوا لاحظوها في القضاء، في ال commentaire كيبغيو يورطونا، حتى في ال commentaire كيبغيو يجروا هذاك le débat، كيبغيو فهمتيني هذيك المناظرة تما كيجروا القضاء مع القضاء. القضاء المغربي الشامخ تنحترموه، القضاء المغربي، القضاة، السادة القضاة عندهم مشاغل بزاف، النيابة العامه، الشرطه. حنا تنقول لكم بانهم وصلوا لهم، لانه شوف القاضي باش كيحكم، كيحكم بالتحقيق ديال الشرطه، الشرطة القضائيه، قضية التحقيق، كاين ولا المعطيات؟ ها المعطيات الاولى كانوا كيقولوا المعطيات عنده تليفون ainsi de suite وبالشهود. القاضي ما كيتفرجش معنا في اللايفات، ما كيشوفش داك البروش، ما عرفوش البروش راه كنطلع للسعوديه، كان داك فافيكس اللي كانت فيها ديك باربي، باش تعرف داك فافيكس حتى كنت نقولها ديما، باش نعرف نهار ولات كان كينغ عيسى وهذاك انطوني سليمان، ديك باربي الناج، ديك نوري خوري، ما كتعرفوش هذاك فافيكس معروف. لا لا لا، انا ما متبعش هذا الشيء. ونعرف هذاك ديال بحال اونلي فانز اصاحبي. مثلا. هو داك الفيديو ديال السعودية هو اللي كنسربو اصلا، هو معروف هذاك في السعودية باش هرب، قال لك لو غيهربوا انا تما فين نعرفوه. انا وحق الله انا كنهضر على نفسي اخوتي كتفرجوا، انا تما فين نعرف هذاك البروج والمغاربة كلهم، باش هذاك الفيديو ديال ها هو راه كاين في يوتيوب كله، هذاك اللي لابس ذاك. لا، الفيديو كله. بالك اسمع لهم تما باش يقول لهم انا تخلعت ما تخلعت، نهرب ما نهرب، قالوا غيهرب لتركيا. تما باش شفت هذاك الشماته، هذاك ولد الحرام اللي كتشفى، وحق الله سياتي يوما يوما، وحق الله شي انا ما كنتشفاوش. هو مزيد طايح، واش طلعنا كندردكوا ولا شي حاجه؟ نعم، عمرنا نتشفاو. كنقولوا يا ربي، ها شوف، حنا الحمد لله كنقولوا يا ربي العداله، ولكن كنحسوا بان العدالة كاينه الالهية والعدالة ديال الدنيا، بان الظلم ما قواش بزاف. ولكن واش تشفينا ولا ضحكنا على مزيد ولا شي حاجه؟ هاد الناس حنا كنامنوا من حقنا صاحبي، حنا في القلب ديالنا باقي كنقول لك وليد راه ماشي لحقاش المظهر ديالو كنقولوا هو انسان طيب، لا، ولا حقاش حضرنا صاحبي احداث، حنا هاد الاطوار الاحداث عايشين في السوشيال ميديا. شي بداو السوشيال ميديا تهضروا على حاتم، حاتم راه علقوا له، داروا معاه عزي، وانا هي collègue ديالو كاين ولا كانوا في الشعر كيقولوا هو لوبيا، هو ما خلاو ما قالوا عليا، ما خلاو ما قالوا عليك انت، ما خلاو ما قالوا على الناس. كاين اللي خونوهم. علاش؟ كيجيبوا التسجيل، تسجيل بسيط، تسجيل بسيط يقدر يرد عليك اي حاجة اول. واش فهمتوا؟ هادشي كنقولوا حنا الخوت باش الجمهور، كنقول للناس المغاربة باش ما يبقاوش يحرشوكم على هاد الناس ولا اي حد انسان كيدافع هذاك الود. هذا ما كيدافعوش على المثليه، ما كيدافعوش على انحلال الاخلاق في المغرب، لا rien du tout. حنا مجرد هذاك الانسان رغم الشخصية ديالو، اي انسان. شوف، حنا في فرنسا حكموا ارهابي هذاك صلاح عبد السلام وتحكم محاكمة عادله. المحاكمة العادلة شنو هي؟ توفر له الشروط ديال المحاكمة العادلة شنو هي؟ يكون قاضي، يكون عنده محامي، كاين ولا عنده الزياره، ainsi de suite. حنا الاخوان شنو نقول لكم؟ تنقول لكم هذاك الولد، وحدين كيبقاو يجيونا من هذا القنت، يجيونا من هذا الجنب، كيقول لك لا كيدافعوا على اللوبيا، لا شطيح. Non، هذاك الولد ما كيتحاكمش على انه لوبيا ولا انه شطاح ولا مات، كيتحاكم لانه تاجر في البشر، كانه قاتل، كانه ارهابي. حنا كنقولوا بانه ماشي ارهابي، واش فهمتوني؟ كنقولوا بانه ماشي ارهابي، ماشي متاجر في البشر، واش فهمتوني؟ كنقولوا بان هذاك البروش، ها انتم شوف، نعطيكم مثال، انا بقى نجبد لكم الذاكره. هذاك البروش انا نوريكم كيعاود براسو كيفاش تعرف على الخليجيين، وكيعاود براسو باش تعرفوا الشهادة ديالو. انتم قارنوا الهضرة ديالو اليوتيوب خوتي، انتم الضمير ديالكم انتم، كاين ولا تامر؟ انا خاصك تنزل من عندي حاتم، خاصني فيديوهات عندك عفاك. OK، لا، ما انا ندوز. شوف، انا نعطيكم مثال هذاك البروش، شوفوا هو يكفي انكم كلشي. شوف دابا المشكله، حنا عشان نقول لكم القضاة ما عندهمش الوقت لهذا الشيء اصاحبي. القضاة شنو كيوصلوا؟ كيوصلوا المعطيات، كيوصلوا لهم تفريغ الفيديو. شنو كيوصلوا لهم تفريغ الفيديو؟ كيوصلوا لهم تفريغ الفيديو ان حاتم قال في واحد 2 دقائق، قال كيخرج هذاك عن طريق عون قضائي كي فهمتيني تامر؟ Comment ça se passe؟ تفريغات. التفريغ واش كتعرف شنو التفريغ؟ كيفاش كيوقع التفريغ؟ ما كنظنش. نقول لها ماشي باش نطيح التامر، باش يفهموا الناس شنو التفريغ. شنو هو التفريغ بالنسبة لك تامر؟ تفريغ الفيديوهات. شنو التفريغ من الفيديوهات؟ كيفاش؟ ما ديرش نقل صواب. بلاتي. ما ديرش نقل صواب، ويقول لي قري عافاك يعطيني، حقاش بزاف الناس كيصحابوا التفريغ هو انه كيهزوا ذاك المقطع، كيسمعوا القاضي كيسمعوا. لا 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 لا، راه كاين ما تنعرفش نقولها بالدارجه، ولكن كاين واحد. Voilà، عون قضائي، عون قضائي نقول لك، voilà. إيه. باش يفهموا الناس عون قضائي خوتي. هذيك 2 دقائق اللي كيهزوها، قال لي الهام قال دير لكم كلا معصبه، ولا حاتم قال كذا وكذا وانه بريء وانه تظلم. شو كاين؟ ما كيقولش بانه تظلم من طرف هذاك الشاهد اللي شاد الضوء، ما كيهز هذاك المقطع اللي انه تظلم، كيخرجها للعون القضائي تيسمع. هو العون القضائي ما كيكذبش. ذاك الفيديو فيه 2 دقائق، كاين ولا تامر؟ كيهزها كيكتبها في ورق. هذا شنو تقال، هذا قال بان هذاك اللي قلت في الفيديو كتقال. صعيب عليهم فيديوهات 20 30 voilà. 40 دقيقه. كتقال لك 2 دقائق، لا، هذوك بعدا هذوك ديال السوشيال ميديا كيختاروا دوك اللي باش يطيحوك، كيقيد العون القضائي، كي légalisa، لان عنده واحد ال pouvoir légitimité هذاك العون القضائي. هذاك الكلام راه نسمعوه كذا، فهمتوني؟ القاضي باش كيقرا ديك الكتابة 2 دقائق راه ماشي فرق انه يشوف فيديو، راه باش يشوف فيديو القضاة، فهمتيني؟ ما عندهمش الوقت. انا كون كانوا عايشين معنا السوشيال ميديا غيفهموا غير علاش كنغوتوا. انا نوريكم، نعطيكم مثال، هو الفيديو البروش كان الفيديو كيقول لك يونس عنده الفيديو. انا ماشي كنشهر بداك البروش، هو يوتيوب كامل هما كلهم حاطينهم هذا. واش فهمتوني؟ هذاك الفيديو عند العالم، تيقول لك عنده فيديو ديالو. هذه رقم واحد. رقم جوج، هو كيعاود كيفاش تعرف مع خليجي، كيقول لك لا، لقاش خرجت سمير الداودي كتقول لك ها شنو قال، هي كتنقل ها شنو قال ادم بن شقران، فهمتيني؟ والبين على من ادعى، وكيقول له السيد الصوفي، كيقول لك ها ماذا قال، ها شنو قال بن شقران، قال لك هذاك الشيء مؤلم، وانه كان واخد يونس مولينيكس قدوه. هذا الشيء باش ياثروا على القاضي، فهمتوني؟ ياثروا حتى على الراي العام بانه يونس كان قدوة ديالو، وانه نصحو في الكباريه، كاين ولا نصحو، كان كيقول له انت زوين و beau gosse وصغير ونعرف خليجي. OK، نقطعك هنايا. هذه الهضرة اللي تتقولها وقالها استاذ صوفي بالمحكمه، راه كاين فيديو واليوتيوب لا يموت وفيديوهات لا تموت. فيديو قال له اسمعني، non، ماشي هذا الفيديو. وريني الصورة بس، انا نقول لك وريني الصورة عفاك. عرفت عم كنهضر على، عرفت هذاك الاعتراف هذاك يعاود على الخليجي. Non، ماشي، non، راه كاين فيديو ليونس تيقول له ما تاخذني لا قدوة لا والو، سير اقرا، سير خدم على الله. كان كيقول للناس كلهم، راه الناس كيتفرجوا، وحتى génération Z باش كانوا كيخرجوا في المظاهرات كان كيقول لهم سيروا دخلوا ديوركم، شبعتوا خبز. راه شي عارفوا الناس. اسمعني خوتي، واش نقول لكم، حنا هاد الناس وكنغوتوا، علاش ما كيغوتوش؟ ضربوا في القضاء. انا راه ما نسمحش شي واحد يضرب في القضاء، هذا ما يسمحليش يضرب في القضاء الا ما تسمحليش. راه ما كيبغيو يبينوا لكم بان هذه الصورة على هاد الناس. هذاك تنقول لكم هذاك الشهادة ديال الولد باطله، شهادة كذب على الولد، دور عليه كلشي. انا نعطيكم مثال، كيقول لهم علمني وقراني ونصحني وداني السواعد. انا نعاودكم غير مثال بسيط، ها هو، شوف شوف. لا ولدي، لا، في الاخر ديال 2023 كنا كنكرحلوا لايفات. في الاخر 2023، هو يعاود 2022، كان كيعرفوا يونس، تلاقى لا. يونس. لا. باش يعرف، لا، خصني الناس يجاوبوا ثاني، خص الناس يجاوبوا، راه خصك تمشي معاهم بشوية بشويه، فهمتيني؟ اسمع. دعم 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 دعم، فاش جقير وهذا يهضر مع قطر وهذا يهضر مع السعودي وهذا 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 وهذا. اسمع. هذيك الساعة كان غير التيك توك عاطل، عباد الله. صافي شديني لو سيدي كامل، بقاو تكبس، ما توقفوش تكبس، نوقف القصه. بقينا لو سيدي، بقينا جالسين كنهضروا مع بعضياتنا، كنهضروا، عمرنا ما تلاقينا. كانوا كنجمعوا غير فلوس تيك توك ونخسروا بالخوال الخاوي، حوايج، الدوران، تليفونات. اسمع اخوتي، كان كيفتخ الخليجيين باش تفهموا. حنا راه ماشي باش من هاد البروش نضربوا فيه ولا جاد، واخا ولد الحرام ولا يغرق. حنا كنامنوا بان هذا شهادة الزور، واش فهمتوني؟ واش خصكم تفهموا؟ الناس باش يقولوا راه هذاك الولد راه كاين شي حاجه، راه شنو كاين اخوتي؟ واش فهمتوني؟ واش وصل لكم ال message؟ J'espère بان وصل لكم ال message. راه انا j'en ai marre. وثاني حاجة اللي ضراتني البارح وضراتني نهار اللي تحكم ذاك الولد، شنو اللي ضرني؟ هو انه هادشي اللي كيضرك بزاف هو ان l'injustice اصاحبي، l'injustice فاش؟ في المجتمع، في السوشيال ميديا. شنو ديال l'injustice؟ جي هذاك الاخر، انا je suis désolé، هذاك الاخر، المهم هذاك انا ما نسبوش، هذاك ايوب، كيف يعقل اصاحبي واحد اللي هو اللي غدا الحبس؟ كيف يعقل واحد دا الحبس يقول لكم دابا انا غنخرجوه، انا عندي معطيات اتبرأوا؟ كيف يعقل؟ ولكن كيحلف لكم، كيقول لكم لا لا خرج. كيفاش تطلعوا كتبكيو كترغبوه؟ حتى قالت لي ايوب سيدك، واخا اختي سكينه، شكرا، انا ما تبدلينيش الموضوع ديالي. فاتي، وصلوني بزاف الميساجات تيقولوا لي ايوب بغاك، ايوب بغاك باش يهضر معاك. ما عرفتش شنو ندير، ما عرفتش. حره، انت حره الهام، انت حره، انت حره. ما شوف، اسمعني نقول لكم. انا راه خرجت وقلت له نجي نبوس لك. لا، ما تعاوديش داكشي، ما تعاوديش. اسمعني اسمعني، باش ما يردوكش من بعد العيب. هذو ولاد الحرام بغاو يردوك تعملوا هما العيب بانك هو، شوف شنو باش حتى غير كيطيحوك في هذا الفخ، فهمني تماما، باش تقول الهضرة باش يقول لك ها هو شوف بغى يخرجوه، هي ما خلاتوش. راه ولاد الحرام اصاحبي هادو، راه اكثر ما كتصوري اختي. ودابا كيف يعقل واحد تيقول لكم نخرجوه؟ شكون انت اصاحبي؟ وبما انك تخرجوا بناء على يعني كتامن بالبراءة ديالو، علاش النهار الاول ما قلتوش بانه بريء؟ واش فهمتوني اخوتي؟ حاولوا حاولوا عافاكم، حاولوا كتفكروا بالمنطق، حاولوا. انا ما نقدرش ديك الكلمة كتكتبوها في ال commentaire باغي نقراها لكم، نقول لكم ايوب كذا باش هو يمشي يدير بيا شكايه، راه ما غنديرش، ما عنديش عليه شي دليل. اسمع نقول لكم، كيف يعقل هو شو من البدو حتى الاخر كان كيطلع مع داك الشمكار، تيحطوا نهار المحاكمة ديال يونس تحكم، حاطين لمو اصاحبي، مو مسكينه اش دارت اصاحبي. وباش تعرف اصاحبي الظلم فين وصل اصاحبي، تنهضروا على صحاب السوشيال ميديا، حنا ما كنهضروش عليك استاذ الصوفي ولا ما كنهضروش عليك ولا استاذ سعدون. راه هاد الناس كنهضروا على هاد الناس اللي في السوشيال ميديا، هاد الناس اللي كيزوروا الحقائق، هاد الناس اللي كيسجلوا المقاطع، هاد الناس اللي كيجيو يكتبوا كومونتيرات باش نقراوهم، باش يسجلوهم، باش يبينوا لنا حنا اشرار. والصحيح ولا لا؟ حنا خوتي شنو تنقول لكم؟ تنقول لكم كيف يعقل هذاك يقول لكم كونوا هانيين غير نخرجوه؟ طب بالطنز وبالطنز اصاحبي، داك الشيء مستفز، قمة الاستفزاز. انا مشيت جبت قرعه على هذاك الراس، قمة الاستفزاز تامر اصاحبي، راه قمه. البارح عرفتي كنت صايق، راه بغيت نحماق اصاحبي، ومطلع داك الشماته ديال تركيا، هذاك القرد كره ديال امك. ما عمري كرهت شي انسان، ما عمري القلب ديالي كان كيكره لي الناس. تيقول له ذبحت اصاحبي، شوف راعي الام ديالو والال ديالو، تيقول له ذبحت حولي جوج حواله بغيت نطلع 10 سنين، وكون كان باغي تيقول لك انا معاه، الاخر تيقول لكم معاه باش تجيو عنده وتفرجوا فيه. ولاد الحرام، البروباغندا. وانتم انا شوف نعذركم انتم بالحب ديالكم، بحبان، وكتقولوا بان كتيقوا انتم الموج اللي تجدات، كتقولوا راه يخرجوه باغي الخير زعما. شوف هما هذوك تيبغيو يبينوا عندهم نفوذ، تيبغيو يبينوا هما هذيك النرجسية ديالهم، هذاك طغاة سميتهم، ماشي طغاة، طغاة لانه جمع طاغي هذيك، لا، le mot الاسم ماشي الفعل او الفاعل، سميتو لا الجبروت، voilà، ديك الجبروت اللي وصلوا له. انت زعما اردني، اللغة العربية انتم زايدين هنا. الجبروت اللي وصلوا له خوتي، شنو تيبينوا؟ تيقول لك الطغيان، voilà، الطغيان اللي وصلوا له. تيقول لك قال له تيطلعوا شي وحدين مخلي الاخر يتبورد. كيفاش واحد نطلعوا تيتبورد تقول لكم نخرجوا، انتم كتطلعوا تقولوا له عافاك وخرجوا، وطلع وحده كتقول لهم لا راه vrai، راه ضرب له في رزقه وضربوا له اعناق وضربوا له ارزاق. باش نقول لكم وباش طلعت واحد السيدة قالت له لا راه ماشي ضرب الاعناق ولا الارزاق. قال لها لا سمحي لي هذا ماشي الموضوع ديالي. قالت لا راه ماشي ضرب، لا ضرب خسر له سنانو. قال لها لا سمحي لي ماشي الموضوع ديالي. هتكون هبطها. واش عندكم شي عقل شي شويه؟ هذوك الناس خصكم ت ignorer يهم، هذوك الناس خصكم تحسون بانهم ولاد الحرام. باش تحسون بانهم ولاد الحرام ما تفرجوش فيهم. حاتم. بينهم زعما كنا المقطع. راه اسمح لي يا حاتم، انا اللي غادي نقاطعك. راه انت جيتيني يا حاتم، راه انت تتفكر اشنو تيقولوا باللايفات واشنو تيدخلوا واشنو. راه احنا تنهدر على دري مظلوم، احنا قضيتنا يونس، احنا قضيتنا اشنو ادم بن شقرون تقلب عليه باخر سيمانه. انا ما همني لا صوفيا طالوني، لا همني لا هذا طالع من فرنسا من ايطاليا، انا ما تيهمونيش. احنا عندنا قضية اسميتها يونس، الدري راه مظلوم يا عباد الله، راه دخل راه طيحوا عليه باطل، ما كاينش. انا نقول لك اول حاجه، فضيل ما كاينش بالحبس. اللي تيدخلوا مغالطات تيقولوا ها شدوا فضيل وجابوه وهو الشاهد الوحيد. راه اول حاجة هذاك ما تيعرفش البرهوش، ما تيعرفوش. هذه سيناريو شي حد قاد السيناريو والقصه والسيناريو وكيفاش واشنو غادي تقول واي وقت وفين شاف. واش كاين واحد مخدر حاتم؟ 12 مليون و12 مليون. كاين واحد مخدر عاقل على كيفاش هزوك وحطوك؟ ومع الاسف تمام، مع الاسف ليك سامعني، اسمعني، مع الاسف انت هما تيديوك الاتجاه اللي باغيين. وبعدا يونس قال لك هزوه في ال coffre. واش يونس بعدا عنده permis؟ الا انت تلاقيت يونس عنده permis، عنده طوموبيل، انا عندي. اول حاجه يونس ما عندوش ال permis. ثاني حاجة حسنه ما عندهاش الشوفور. ثاني حاجه. بغاو هذيك البنت يعطيك، هذيك البنت بغاو يدخلوها صحة، هذيك البنت مسكينه، هذوك النعم ولاد عائله. واسمعني، وانا لا انا تنوصل لك اول حاجه، حيت انا تنعرفها مزيان هذيك السيد، تنعرفها 4 سنين، ماشي تنعرفها على قضية يونس، OK، انا تنعرفها. ولكن اول تنقول لك ما عندهاش لا شوفور، ها اول كذبه. ثاني كذبه، يونس عمره ما شافه بمراكش وخرج معاه. ثالث كذبه، حطوه بال coffre وانا ما عاقل على والو. انا كيفاش ما عاقل على والو ومخدر وتتقول حطوك بال coffre ودخلت وشفت السواعده وجالسين وبغاو يقود؟ هذا المنطق، كاين شي حاجة سميتها المنطق. راه شنو نقول لك، راه شنو ولاد الفيديوهات تيقول هو باش بداو المنطق. شوف باش بداو شوف حسب شنو.